شلون الشباب؟ ان شاء الله بخير. من يكون اكو واحد قدامك بهذا البيت ومن تبوشله وتسمع صوت خطواته قريب عن الباب، سوي dodge وارمي pre-fire. okay، اكو واحد قدامي بذيك الغرفة، مباشرة افتح nade وقتها على اخر الثواني اشمرها على الشباك. Marked a location. واحد knock، بوشله اكيد جماعته راح يجوا. ما دام صاحبه يمه خلي صاحبك يبوشله من جوا وانت طبله من الشباك. okay، خلصوا ذولا. اكو ناس قدامي، مباشرة push عليهم. okay، واقفين يم الباب، ما اقدر اطلع، شو اسوي؟ افتح nade على اخر الثواني اشمرها. okay، صاحبي افتر لهم هناك، هسه انت لازم تبوش. وتقتلهم بشكل سهل. okay، سمعت صوت واحد بالطابق الاول. من يطلع لك واحد طلعة مفاجأة فقط اقفز، لان ما تقدر تنبطح على درج وتنوكه بكل سهولة. okay، من تكون بهذا المكان وكل واحد باشلك من اتجاه مختلف، شو تسوي؟ اول واحد افتح حارقة واشمرها على الباب على مود ما يقدر يبوشلك، والثاني افتح nade واشمرها عليه. واحد knock، ثاني من يجي لازم تسحب لان عنده Bizon، وال Bizon ما بينتشر طلق قوي عكس ال AK. لا تخاف حبي، راجع لك. okay، بما انه اخر squad بقى ضدي لازم تلعب ضد نيدات لان مستحيل يتفرقون. Please recall me. واحد knock، الثاني اطلع له طلعه بسيطة وارجع، الاخير باقي اطلع له مشية bot وبنص الطريق افتح scope على مود الطلق يجي براسه وتقتلهم بشكل سهل. Awesome.